تبتسم، بمجلس الحسين لا تبتسم. صير يمه تراب ويسويك ذهب. حسب تصرفاتك وقعدتك لا تمد رجلك. الزهرة حاضرة، هاي رايات عندنا ابويا فدوى اروح لك، لا تبتسم. صاحبك عوفه، ماكو. الزهراء انت ودمعتك ولطمك والزهراء، فدوى اروح لك، هاي من اخوكم. شوف كم شاب يبتسم ويشاقي ما مهتم. لازم نعرف شنو قدسية المجلس، شنو الزهراء. الملائكة تتمنى تحضر مجلس الحسين. الأئمة المعصومين يقعدون بالباب كانوا يبكون. أئمة، احنا شنو؟ نراقب تصرفاتنا، نحاسب ارواحنا، ننتبه وين رايحين احنا، ليا مكان. هذا عزاء الحسين فوق الدنيا والبيها، هذا منبر الحسين فوق الدنيا والبيها. فدوى اروح لكم شباب، مو بس بهذا المجلس، وين ما تروح راقب روحك، قعدتك، قومتك، ابتسامتك. لا فدوى، فدوى والله يديمكم بحق الزهراء.